ثملت الليلة قبل أن يصل الخمر إلى جوفي عنيت. لقد أشفى دم إيجدر غليلي وأسكرني. لم تحدثنا عن الخطوة القادمة يا سيدي. أعني هل سنرحل إلى قبيلة إيجدارن لنقيم بها؟ أبدا، ليست هذه رغبتي. ولماذا إذن كنا نتصارع عن كل هذه السنين؟ الأرض كانت حلم أبي، قد كان يحارب لأجلها. أما أنا فقد كنت أحارب لأقتل إيجدر وأفدي ثأر أبي. وما أنوي فعله الآن هو أن نهاجم قبيلة تامود، لأنها كانت تحالف آل إيجدر ضدنا. والهجوم هذه المرة سيكون ليلا، لأنهم ليسوا عزلا، فهم حتما يترقبون مجيئنا بعد أن علموا وقعة الأمس. لماذا لا ننتظر يا سيد القوم حتى ينسى أمر قبيلة إيجدارن فنباغتهم بهجومنا؟ انتظرت طويلا ولم أعد أطيق الانتظار. جهزوا الرجال وخبروهم بأننا سنخرج عند بزوغ الشمس، إذ سنصل إلى قبيلة تامود قبل غروبها. حين ذاك نوزع رجالنا على الجهات الأربع وننتظر آخر الليل نبدأ الهجوم. ومع طلوع شمس الغد سنكون عائدين إلى ديارنا، وجيادنا تجر حوافرها من فرط ثقل الغنائم. وسيخرج معنا ابنك أيور هذه المرة يا نيت. ابني ما زال صغيرا عن القتال يا سيد القوم. لقد خرجت مع أبي وأنا أصغر سنا، ثم إني لا أريد أن يكون كأخي أدناس الذي رفض أن يخرج ليقاتل مع رجال القبيلة، فأصبحت أعده من النسوة. لقد وعدت أختي تزويت بأن أحمل لها معي زهورا حين عودتي من الوادي. صنعت لها بها تاجا لتحل به حينما تلعب مع رفيقاتها في ساحة القبيلة. كانت تزويت تحب الزهور كثيرا. منعني من الذهاب إلى الغدير. قال لي بأنه يخاف على الجميع ولا يريدني أن أرهق نفسي، فوعدته بألا أقوم بأي جهد يسبب لي تعبا. قبل جبيني وقال لي بأنني سأجده عند عودتي.
قد انتهى من صنع مهدي لابننا القادم. ابتسم وقلت له بأنه لم يحن بعد وقت الولادة. تعودت أن يقابلني كل يوم عند الوادي، لكنه لم يأتي. ظننته يتتبع خطواتي خلسة وأنها لعبة من ألاعيبه. كنت أمشي وفي كل خطوة يصعد الدم إلى وجنتي، وكذا قلبي يخفق بشدة ويقول لي لعل أمناي يختبئ عند ذلك التل أو خلف تلك الشجرة أو عند ذلك المنعطف، لكنه كان آنذاك جثة غامضة جامدة. ربما توسلت إليهم أمي لئلا يقتلوا أخي وأختي تعزة. ربما بكت وركعت عند أقدامهم النجسة كي يأخذوا حياتها ويتركانهما بسلام. أرجوك لا أستطيع أن أتركك. كل الفتيات روحن عن أنفسهن بكين والولن، وهن يهدينك المحمومات، إلا أنت يا سيمان تحبسين كلامك وحزنك بداخلك وتتركينه يمزق أحشاءك دون أن يتسرب منه شيء ليروح عنك. أرجوك يا سيمان نعيني أراد معك. ابكي، صرخي، ولولي. هيا يا بنات، فلنتابع السير. إلى أين سنذهب؟ هل سنواصل المشي بدون هدف؟ سنذهب إلى قبيلة أخوالي. الطريق إليها بعيدة ووعرة، ثم معنا تلاية حبلى ولا تستطيع المشي طويلا. إلى أين سنذهب إذن؟ ليس أمامنا إلا قبيلة بني أصيل. إنهم عرب. لا أرى في ذلك مانعا، فهم أناس طيبون، وسيد القبيلة كان يعز أبي كثيرا ويحبه. بل سنذهب إلى قبيلة أخوالي. سيمان صائبة يا تودة، ويجب أن نتبع رأيها. نتبع رأيها كما اتبع أهلنا رأي أبيها وتجردوا من أسلحتهم، وحين داهمهم العدو وجدهم عزلا. يكفينا ما لاقيناه بسبب لبابة أبيها. اسكتي يا تودة. اتركيها يا تساوت، اتركيها تفجر ما بداخلها، فربما شعرت بقليل من الارتياح. هيا يا تسبرت، هيا يا بنات، من أرادت منكن أن تتبع طريق ابنة سيد القبيلة فلتفعل، ومن أرادت أن تأتي معي إلى قبيلة أخوالي فأهلا ومرحبا. نحن في حاجة لبعضنا البعض يا تودة، لن نأمن مخاطر الطريق وإن قطعناها بلفيفنا، فكيف سنأمنها إذن ونحن متفرقات؟ سنذهب إلى قبيلة بني أصيل لأنها هي الأقرب والأكثر أمنا، ثم سنفكر فيما سنفعله بعد ذلك.
إنه لا يحس بوجودي إطلاقاً، وأنا التي أتألم لأجله. كيف سأشعره بوجودي؟ إنه لا يشعر بوجود أحد، وحتى إن أشعرته بوجودك فلن تنالي منه إلا العذاب. إنه ابن أرياز، أرياز الذي لم يعلمه سوى السلب والنهب والحقد والكراهية. إذن ليس كما تظنين، إن بداخله إذن غير الذي تعرفينه. وكيف لك أن تعرفي إذمه الآخر وهو لم يتحدث إليك البتة؟ عيناه يتودر، من خلالهما نفذت إلى أعماقه فوجدت ذلك الاسم الآخر. حمقاء يا تيليلا، لو كنت مكانك لاقتلعت القلب الذي أحبه من جذوره. أنت كذلك مغرمة بأخيه أدناس، وإن كنت تخفين ذلك، أوليس هو الآخر ابن أرياس؟ هل من خدمة أسديها لكن؟ نريد أن نتحدث إلى سيد القبيلة. أنا ابنه رائد الضحى. وأنا سيمان، ابنة سيد قبيلة إيغادار. حللتن أهلا ونزلتن سهلا. عدنا من الغدير فوجدنا العدو قد غزا ديارنا ولم يبق على أحد من أهلنا. رجالكم محاربون أقوياء، فكيف تمكن العدو منهم في وضح النهار؟ رجال قبيلتنا كانوا عزلا يا سيد القبيلة. ماذا؟ لقد تواعد سيد القبيلة مع آل إزماون واتفقوا على ألا يحملوا السلاح 3 أيام احتفالا بهذا القرار، لكن الإزم بن أرياز خلف الوعد وهاجم قبيلتنا. ومن أدراكن بأنهم قبيلة إزماون؟ لقد تركوا رمزهم على سدة أبي. ظننتك نائمة. كنت أتأمل البنات وهن نائمات. لأول مرة بعد الذي حصل أراهن ينعمن بطعم النوم. وأنت؟ لن أغمض جفني حتى أعرف ما يجوب في أوصالك يا ابنة سيد القوم، حتى يهتن دمعك وأرى طرفك هامعا، حتى أسمع صرختك تصدع الجبال. حين ذاك سأدرك أن الحزن لم يعد يمزق أحشائك، وأنك قد استسلمت لمشيئة السماء. لن تبكي يا سيمان ولن تصرخ، لن تدع حزنها يبرح قلبها ليحل محله النسيان. تريد أن تحتفظ بكمدها في أحشائها إلى أن تخرجه علقما معتقا تسقي به آل إزماون. هذا ما كنت أخشاه. وماذا كنت تخشين يا تساوت؟ أن تفكري بالانتقام. جبن مني إن رضيت بالنسيان حلا، وتركت الإيزم ينعم بالأمان. هكذا أريدك يا أيور، فارسا شهما قويا. حدثني عن إحساسك وأنت تغرس سيفك في صدور الأعداء. هيا أمتعني بحكايتك. إن جروحه ثخينة يا سيدي، فاتركه يستريح.
بل أريد أن يتحدث الآن وبصوت مرح. إن دمه ينزف. الرجل الذي لم يترك السيف على جسده آثاره لا أعتبره رجلا. ألم تكن أقرب وأحب الرجال إلى أبي يا نيت؟ كذا أريد لولدك. أريد أن يكون سعيدي الأيمن، فأنت قد هرمت وقريبا تودع الحياة. لقد عادوا غانمين بعد أن فعلوا بآل تموند مثل ما فعلوا بقبيلة إيغدر. لقد ثرت عيننا وثج ماؤها وأثر المطر، ولم تبق أرضنا جدباء كما كانت، ولم يعد لديه مبرر لشن هجوماته على القبائل المجاورة لنهب خيراتها. متى سيعود إلى صوابه أيتها السماء؟ لن يعود يا جدتي، فلقد استحوذ الغل والكراهية على قلبه منذ صباه. لقد صنع منه أبي ما أراده أن يكون، وحشا صعلوكا متغطرسا. سوف أكلمه، عساه أن يعود إلى صوابه. إياك أن تفعلي، وإلا لقيت منه من المهانة أكثر مما تعودناه منه. كنا نأمل في أن يقتل الإزم بسيف إيغدر كأبيه، إلا أن الماكر قد نصب الكمين وأتقنه. لن يقضي على الإزم إلا سيفه. ماذا تعني يا أنير؟ لن يخلصنا أحد منه إلا إذا قمنا نحن بحذفه. أشاطرك الرأي، لكن يجب التخطيط لذلك بإتقان حتى لا تشير لنا أصابع الاتهام. ما أظن أن في القوم من يجرؤ على الكلام. لست بالغريب عن القبيلة يا أنير. إذا قتلت زعيم قبيلتهم لن يرضوا بك سيدا، بل سينزلون بك جم الغضب والعقاب. هيا يا بنات، هيا. طاب صباحكن يا بنات. وصباحك سيدي. إلى أين؟ إلى الغدير ثم إلى الغاب كي نحضر ما نحن في حاجة إليه. لقد أمر والدي بمن يقوم على خدمتكن، فأنتن لا تزلن في ضيافتنا. لا نحسب أنفسنا ضيفات. أقصد في الأيام الأوائل. إننا نحب أن نشتغل كسائر نساء القبيلة، وإلا ضجرنا. كما تشاءن. لا أرى ابنة السيد إيغدر. لم تخرج من الخباء بعد. حسنا، مشاعري اهتمي بهن. بكل سر. تشكر سيدي. أتريدين طفلا أم طفلة؟ عندما كنت في قبيلتنا لم يكن يهمني إن كنت سألد ذكرا أو أنثى، أما الآن فالأمر يختلف. أصبحت أرغب، بل أدعو السماء أن أرزق ولدا لكي يحمل اسم أبيه واسم قبيلتنا التي لم يبق منها ولا ذكر واحد. لا أعرف لماذا ينتابني إحساس بأن السماء سوف تمنحك ما تشائين. إنها الباتول. كانت قبل أن تفقد عقلها منطوية كثيرا على نفسها، وكان كلما تقدم شاب لخطبتها أصابه مكروه ما، فلقبت بعروس النحس، ولم يعد يجرؤ أحد على طلبها للزواج. وهل هذا ما أفقدها عقلها؟ لا، يشاع أنها كانت ترى دائما شبحا يطاردها ويراودها عن نفسها، لكنها كانت تتمنى فسلبها لبها. طبعا هذا ما يشاع. أليس لها أهل؟ أم فقط، لكنها عليلة وتلازم الفراش منذ زمن. المسكينة تقضي نهارها تصنع دوما من خشب وطين، ثم تهدي بكلام يأخذه أهل قبيلتنا على محمل الجد. يحاولون فك رموزه، مدعين أنها تتنبأ بالمستقبل.
إنه طيف سيمان. بل طيف تهية قلت لك. كلا، إنه طيف سيمان. طيف سيمان؟ وكيف عرفت؟ عرفت لأنني أعرفها. قال يعرفها. إنه الأدمس. إنهن جميلات رغم مسحة الحزن على وجوههن. ربما لهذا رأفت بهن السماء ولم تشأ لهن أن يقتن مع أهلهن. بل قل إن السماء قد رأفت بنا نحن وأرسلت إلينا الحسن كي نستمتع به. صدقت يا غبش. أي صدق يا رجل، لو سمعتك فتيات القبيلة لغضبن منك أشد الغضب، فأنت تقلل من شأنهن. الحق يقال، فقبيلة إيغادارن معروفة بحسن وجمال نسائها، حتى أن جلهم يطلق على بناته أسماء لصور الجمال، كتوفيتري مثلا، فمعناها أنها أجمل من النجمة. وتلايت تعني عنقود التمر. وسيمان تعني ما تعني. ما تعني. وتيهيا هي الفتاة الحلوة، فهل يا ترى كلامها ظريف ومليح كاسمها؟ تحدث إليها لتجرب. سأفعل، ولما لا؟ وماذا ستقول لها؟ لا عليك أيها الأدمس، فالغسق بارع في اشتداد الحديث مع الفتيات. لقد فعلها المجنون. ما كان عليك أن تتعب نفسك، هذا واجب. كانت محقة سيمان عندما اقترحت علينا أن نلجأ إلى قبيلتكم. خيرا فعلت. يا ليتني كنت جريئا مثله. لا تغتر بالمظاهر أيها الأدمس، فنحن لا نعرف ما يجري بينهما من حديث، ثم إننا لا نعرف ما يدور في خلد الفتاة، فربما جرأته خلفت عندها انطباعا سيئا. ألا ترى ملامح وجهها وهي تتحدث إليه؟ لا يهم. وما يهم إذن؟ المهم هو أن غسقا أول من تجرأ من فتيان القبيلة وتحدث إليهن. إن احتجت إلى شيء فأمري، تجديني رهن إشارتك، ولن تثقلي علي وإن تفرغت لخدمتك أنت فقط أيتها الحلوة. لا تتعب نفسك مرة أخرى، أسمعت؟ ما بك يا تيهيا؟ لم يعجبني كلام ذلك الغسق. أيتها الحلوة، ربما أسأت فهمه. أسأت فهمه؟ أنا لم أطلب منه أن يجلب لنا الحطب، لكنه يعرف جيدا أننا بحاجة إليه. مستعدة أن أجلب الماء والحطب وحتى الصخر بنفسي على أن يدنو من خيمتنا ثانية. إنك تغالين يا تيهيا. ماذا قلت لها؟ لا شيء، فهي من قالت لي. وماذا قالت لك؟ شكرتني وأبدت إعجابها بي، وقد كانت جريئة في نظراتها وفي طريقة كلامها أيضا. سوف تفوز بها إذن. لا أعرف، ربما غيرت رأيي غدا أو بعد غد، من يدري. هل أنت أحمق؟ تغير رأيك؟ نعم، لأني لا أحب المرأة الجريئة. قل لي، لماذا قدمت لها كومة حطب وليس شيئا آخر؟ إن في ذلك سرا لا يدركه إلا العاشقون. هل أفدتني؟ بما أنك رفيقي سأبوح لك به. اسمعني جيدا، إنك إذا أهديت المرأة كومة حطب
فكأنك تقول لها بأن قلبك يحترق بنار الحب وبأنك ستشملها بدفئك. أقسم إنني غر وغبي ولا خبرة لي في أمور النساء. أين كنت يا سيمان؟ لقد بحثنا عنك في كل مكان. كنت في فسحة. وحدك؟ أجل، فأنا لم أرغب في أن أزعجكن. بل قولي في أن نزعجك. هكذا يا سيمان توقعين قلبي عليك. سلامة قلبك. سوف أدعكم الآن وسألحق بالبنات. أين كنت؟ تتدربين على القتال إذن؟ لست في حاجة للتدريب، لأن ما علمني إياه أبي إضافة للحقد الذي أكنه لابن أرياز يكفياني لأصير مقاتلة شوساء. هل وجدتم ابنة سيد القبيلة؟ أقصد من كان سيد القبيلة. أجل وجدناه. هنيئا. لن تتغير يا تودا. حتى أنت وتساو لم تتغيرا، لازلتما كما كنتما، تبجلان سيمان بل وتعبدانها حتى بعد أن فقدت كل شيء وصارت لا تملك شرو نقي. إن إحساسنا تجاهها لم يكن مبنيا على طمع، ولم نتزلف إليها لأنها ابنة سيد القبيلة، لذا فحبنا لها لا زال قائما حتى بعد الذي حصل. احذريها يا تتبت، فقد تنفث سمها في دمك. ما تفكرين به يا سيمان هو تهور. لن تحسي يا تساوت بما أحس به، لأن أبويك ماتا قبل أن يهاجم آل إزماون القبيلة. ماتوا ميتة طبيعية، فلو أن أهلي هم كذلك ماتوا حتف أنفهم لما حزنت كل هذا الحزن، لما حملت بداخلي هذه الرغبة في الانتقام. إنك بقولك هذا تجعلينني أشعر وكأنني لست حزينة لما حل بالقبيلة وما حل بأهلك، وبأنني ناكرة معروف. فأنا لم أنسى أبدا عندما نزح أبي وأمي إلى قبيلتكم. كنت عندها طفلة، لا أزال أذكر أننا هربنا من الجوع، فآوانا سيدي إكدر وأطعمنا وسمح لنا بالعيش الرغيد بينكم. وعندما أودى ذلك الوباء اللعين بحياة والدي تكفل بي ومنح لي الحنان كله وكأنني ابنته. لقد حزنت لموته، ثم إنني قد عرفت الحزن قبلك يا سيمان، وكنت قاسية على نفسي إذ حكمت عليها بالوحدة وعزفت عن الزواج. إنني مصابة مثلك يا سيمان، وأحس بالتيه والضياع مثل ما تحسين به أنت، لكنني لا أريدك أن تفعلي بنفسك مثل ما فعلت بها أنا. إنك بالنسبة لي الأخت والصديقة، وأريد أن أحميك من أي مكروه. تثبت